افلام هوليوود دائما تعطي صور نمطيه عن مختلف الدول في العالم، كذا الانجليزي كذا ما شاء الله هذه خصائص وكذا انت تبدا تنبهر تقول ما شاء الله تبارك الله ايش البحث الرهيب هذا، لكن لما تيجي تشوف العرب تقول وكذا انتم عندكم الوضع تكيس كذا ميكس كذا، العرب مع المسلمين مع الهنود مع اللاتينيين كلهم كذا في مركب واحد. معاكم صهيب قدس، وفي مراتبنا اليوم نقدم لكم اغبى 5 صور نمطيه للعرب في افلام هوليوود. قواعدنا نسجلها في دفتر عشان الكل يفهم التصنيف والترتيب. رقم 1 اعتمدنا في الترتيب على بشاعة الصورة النمطية لا على فيلم بحد ذاته. رقم 2 حصرنا الأعمال على الأعمال الهوليودية فقط، بالعربي ما راح نشوف تكيسات بوليود هنا. وعشان يوصلكم جديد المراتب قلا سبسكرايب، خليك صعودي بالجرس، واركب الجمل باللايك والشير. في المرتبة الخامسة المظهر الخارجي. يا أخي أبسط شيء ممكن ما تسوي عليه صور نمطية هو ده الموضوع. يا أخي نفسي أعرف في كثير من أفلام هوليوود البحث عندهم جدا ضعيف في ده الموضوع، يعني من أسهل الأشكال اللي من برا كذا، شكل من برا يعني أبسط من كذا ما في. أنت تبغى عرب في أفلامك بس كل اللي عليك شوف كيف هم يلبسوا، يعني اجتهد شوية في الموضوع بارك الله فيك. يعني هذا الروب ما ينفع، ما هذا ليس لباس عربي. طيب يعني هم ما قد جربوا خواص جوجل انك تترجم كذا، اللي تترجم من انجليزي العربي اي كلمه تبغاها، بعدين كذا ارميها في السيرش وشوف ايش يطلع لك. بس انتبه لا تلقط من شاتر ستوك، صور العرب اللي هناك ما هي كويسه. محمد بك قحطوني. والله يحسبوا العرب عايشين في العصر الحجري كذا، للان يلبسوا عمامات كذا كأنها مناشف، لازم يكونوا قذرين كلهم قذرين. ما ينفع يجي عربي كذا طبيعي كذا عادي كذا، يعني رجال عادي. لا. والطامة الكبرى كذا لو قالوا خلاص يا شباب عرفنا حنحط شماغ وعقال. أحمل الفريق ده. ايوه كذا بالضبط، احنا دائما نلبس كذا نلبس كذا، انه انا اسحب العقال حقي لين اشد امه كذا الخشمي. دائما انا كل مره كذا، احنا حتى مو عقال، في شريط تعرف لف الهدايا كذا قد كذا. ايش ده الشكل يا اخي؟ ايش القرف ده يا اخي جيبوا واحد خليجي عفست كذا يظبطكم، يا كثر عيالنا المبتعثين هناك والله كذا حيجي كذا يظبط لك. اول شيء حيسويه كذا يمسك هذا اللي على راسك يرميه، هذا مو شماغ حبيبي، يحط لك الشماغ كذا ويظبطك ويطلعك رزاق اخر حلاوه. واكثر مفهوم يقهرني انه اي مسلم لازم يلبس الطاقيه كده، حتى يلبسها على اي شيء، على توب، على بيجامه، على سروال، اي حاجه كده، انه الان صار هو مسلم ما شاء الله. It's good man. The world needs it, Link. تصدق نحن دائما كذا نلبس الطاقيه في كل مكان، اذا خلعناها الان قاعدين نقترف ذنب كذا انه شلنا، ارجع البس الطاقيه. شوف كيف انا بقدم مذنب. Oh. Hey, you know who'd look funny wearing one of those? The Monopoly guy. Correct. Go directly to jail and convert to Islam. Because they do that. Yes. ايوه كذا يا شيخ، ايوه انه انا بالله ونروح السجن على طول. شوفوا انا مو لابس طاقيه، ما في تهديد مني لكم. استغفر الله. في المرتبة الرابعة الدين والصلاة. دحين الغرب بيكيسوا في اللبس، في العادات، في اللغة، في التقاليد، بس لما يخشوا في المعتقدات الدينية يخربوا أبوها كمان. ايوه احنا كده دائما نصلي مع بعض كده ايروبكس نسوي، ما نصلي احنا دائما ما شاء الله هذا الخشوع عندنا. يعني ما ادري اذا انتم ما انتبهتوا ونقعد نتسبح. ابعرف من اي كيس طلعت الكيفيه هذه، يعني حتى تجي تقول لي لا يا صايب هذا فيلم قديم وصامت، الافلام دحين ما فيها. لا يا حبيبي، الافلام والاعمال هذه تبني على بعضها. اتغيرت نظرتهم على الصلاه دحين؟ ما تغيرت.
بالضبط احنا في السجده كده ندي السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم وكذا نقوم من تحت الصلاه وخلاص. ايش دحين انا بسال بس سؤال واحد يعني دحين كل هذول الاكستراز ما فيهم ولا واحد مسلم يقول لهم شباب لحظه ترى قاعدين نخنبق قاعدين كذا نكيس ما نسوي كذا يعني ما في ولا واحد يا عم بميزانيه الفيلم تقدر تدبر واحد ما قدرت يا حبيبي عندك الانترنت مليان كيفيه الصلاه واركان الصلاه اكيد انت حتلاقي تعرف هذيك حقت الوسائل اللي كانت موجوده زمان في مكاتب فدعق والفانوس ومرزا كذا اللي هو في رجال لابس اصفر وبنطلون ازرق وكذا ويوريك 7 صور وائل لقاها احط لكم هي واضحه يعني. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. شوف كويس اجتهدوا شويه جابوا سوره الفاتحه وبقراءه كويسه هذا شيء كويس بس الشيخ نفسه اللي قاعد يقرا ما قال لهم انه يا شباب احنا ترى ما نقرا واحنا بنسجد ترى هذه نقراها واحنا واقفين يعني عادي جدا يعني ليه ما قال لهم؟ الله الصمد لم يلد ولم يولد. طيب هذا واضح انه ما هو شيخ ما هو ما حافظ سوره الاخلاص كنسل الايه الاولى وكذا مشي. في المرتبة الثالثة إتقان اللغة العربية صعبة لغير العرب أنا متفهم إلى حد ما هذا الشيء. افسلوا الفاسقين. استغفر الله. شوف الرجال قديش بيعاني مسكين وهو بيتكلم بالفصحى كمان يعني ورطوا الرجال وبيحاول بدأ يتأتئ بيهنق بس مو مشكلة بس يا جماعة في نفس الوقت ما ينفع الغرب يجيبوا في أعمالهم كذا واحد يقول لهم ترى يا جماعة أنا ما أعرف أتكلم عربي وما يقولوا له لا عادي تقدر مرة سهلة روي الكاميرا يلا كيس. ابو ظبي. He's from the Emirates. Yeah. أقدر أعتمد عليك لازم تكون قالها فهمتني؟ إذا قلت إيه قالها يعني قالها مهشمرة سمعت اللي قلته كونك لازم أعيده شنو رأيك الحين؟ قولي لا يا دينيرو حتى انت كذا ليش تتكلم زي كذا يا خوي؟ قولي فقالوا لك كلمتين 3 كذا شربك معاها اي شيء يا خوي. فرصة سعيدة يا اخي. بس اسمه دينيرو اجتهد يا خوي. ها بتكلموني والنبي بنخليه يسوق حتى حمار بابا ايش انت انا ماني فاهم انت ايش اللي تبغاه حدد كلمة واحدة اقولها. ابن الحرامة بالعوالة واللا ابن الحرام ايش يا قليل الادب ايش قاعد تقول انت؟ قسما بالله مشهد ما تفهم منه ولا شيء كذا اساسا هو المخرج قال لهم شباب ارتجال عليكم في الترجمه انا حظبطكم والله كذا اقرا الترجمه تبدا تستوعب. ايوه ولا هو حرفيا تكييس يعني. جاوبت السلام يا صاحبي. اي هذا مسلسل كان ضارب في فتره من الفترات اسمه مادام سكرتري والان كذا اللي قاعدين نشوفه هو عمليه انقلاب بس انك ما تقدر تحدد هو في اي دوله ولا هم ايش اللي بيقولوه الصراحه بس يعني انت حاول تفهم. من اليوم ما بكيتش. أنا رئيس جديد. اقتلوه ضرب. أنا رئيس جديد. عملت صفقة لنتفادى الحرب وخاصكم تبعوني. اقبضوه. أنا رئيس جديد إن شاء الله أنا ما في خوف من دنيا إن شاء الله هذا اكبدوا هو ترى بيقول اكبدوا يعني اقبضوا علي يعني فاهم اكبدوا وتسوي ودي جهنم هذا اكبدوا كذا اللي جو تكيس ما انت عارف هو ايش بيسوي بالضبط بيسوي مترجم لمسلسلات تركية خايسة ولا ما انا ماني عارف هو ايش بيسوي. اقبضوه. لا دروك. والله حوار ما ادفع فيه ريالين ودقيقه ايش الدروك؟ ايش كيف يعني دروك؟ انت باية لغه قاعد تتكلم انت؟ الحبايب هنا طلعوا يا حبيبي ما هم عرب، الشايب هذا من ايران والاصلع الثاني من ارمينيا اوروبا يعني ما له اي علاقه، فمن بين 500 مليون عربي ما حصلوا لهم الا هذول الاثنين وهم خلاص قالوا على طول اقبلوا خلاص المسلسل هذا سوا ان شاء الله. في المرتبة الثانية خصائص الرجل العربي. صفاتنا نحن العرب في الأعمال الغربية تيجي كذا ميكس ما بين الشهوانية مع الغباء والفلوس والهمجية، كذا ميكس جدا غريب. مثلا أول شيء يتخيلوا الشعب الأمريكي عننا نحن السعوديين أو الخليجيين عموما إننا عايشين في خيام صحراوية وكذا ما شاء الله بنتروش دائما بالبترول. صورة نمطية غبية جدا، يعني أنا في مرة كذا سافرت كواحد كذا شافني كذا سعودي فعلا برميل البترول حقك كذا أنت الله يقلع
وكل ده بسبب بعض أفلام هوليوود اللي تشوه صورتنا. They need water. But they have a well. The cholera bacteria live in the well. كده هم هذول هم العرب، نحن كده دائما حياتنا في الخيام يا شباب فين ندور على الحقل البترول حقنا ويلا انزل يا حبيبي، ولو جونا أجانب وقتها ننزلهم في أطلق فنادقنا. ايوه بالضبط، نحن هذا الفندق عندنا 5 ستار، ما عندنا شيء غيره، كي تنزل في خيمه واطلق فعاليه انك تركب جمل. اظن لو شافوا فعاليات موسم الرياض اقسم بالله ينجلطوا، والله ما ينلاموا، للاسف هذا اللي عرفوه عننا. وعلى فكره الصوره النمطيه الاهون فيهم هي موضوع الفلوس، لانه في صوره ثانيه كذا انه انت بربري منذ الصغر. Where they cut off your ear if they don't like your face. It's barbaric, but hey, it's home. ايوه بالضبط، نقطع اذنك اذا ما عجبنا وجهك. ايش نسوي؟ احنا كذا العرب، نحن بربريين وربنا كتب علينا كذا، نحن ما عجبنا وجهك تعال نقطع اذنك وكذا، بس ايش نعمل؟ ايش نسوي؟ طبعا كثير من العرب رفعوا شكاوي وقتها على شركه ديزني انه ايش الكلمات الخايسه دي، بعدين ديزني خرجوا هم غيروا الكلمات كذا، وبرضه فيها اشياء عنصريه. مو بس ديزني يا حبيبي، لوني تونز اللي جابوا العيد. بس يا جماعة اللي مرة يقهر في دي المرتبة هم اللي يظهروا العرب والمسلمين بدون أخلاق، بدون احترام، بدون ما في أي مشاعر، ما في أي زفت. The blue-eyed demon who blew my beautiful car to pieces. Welcome. أفلام تخلي أي أحد ياخذ صورة زفت كذا عن العرب وتكرهك بزيادة، ماخذين صورة العربي الشهواني الجاهل المليان بالفلوس كذا اللي ما شاء الله. كثير من العرب برا لما يسافروا يتعرضوا للسرقة كذا بحجة إنه هذول أغنياء أساساً، عندهم بترول، ما يعني لو سرقنا منك ما حينقصك شيء يا أخي. في المرتبة الأولى العربي الإرهابي. للأسف هذه أول صورة نمطية تخطر على بال أي أجنبي، من يوم كذا تقول له أنت هذا عربي كذا اللي نخو 9/11. Oh 9/11 it's the best. بيش لي يعني بقوتوي مع 9/11 ما شو كراو. ديننا دين رحمة ومغفرة، بس في الأفلام هذا الشيء أبدا مستحيل يفهموه أساسا، كذا كل شيء انقلبت الموازين فيه، المسلمين هم الإرهابيين هم الأشرار. في عام 48 لما إسرائيل احتلت فلسطين، بعد كده بدأت تطلع أعمال في هوليوود تظهر العرب كإرهابيين، ناس همج ما يعرفوا غير كده القتل وسفك الدماء. فيلم عام 66 كاست جاينت شادو هو فيلم قديم آخر يظهر الإسرائيليين كضحايا أبرياء للعنف الفلسطيني، هم مستعدون لقتل أي أحد في أي مكان وفي أي وقت. في هذا الفيلم أظهروا فيه أن الدول العربية هي المضطهدة لإسرائيل. شوف كيف همجية الفلسطينيين بالقنابل والبنادق، والإسرائيلي المسكين كذا ماشي بحمامة السلام ويتصوب هو وحمامة السلام كمان. نحن مساكين اضطهدونا في أرضنا اللي نحن اغتصبناها، احنا يعني شوية من الأراضي هذه وقتلناهم بدون أسلحة، نحن حاربناهم يعني بقوة خارقة وزي كذا. المشكلة القذرة انه المنتج هذا اللي هو اسرائيلي صهيوني الله يقلعه سوى افلام مرة كتير هدفها التسبيل في العرب والمسلمين على شاكلة الفيلم اللي دوبنا شفناه. هذا فيلم تاني. يا سلام، شوف كيف جيش الفاشينيستات الجميلات الشقراويات كيف يفسخ العرب الهمج انه هم كده شهوانيين فما يقدروا يتحكموا في هذا، فبالتالي اكيد حيخسروا. صور قذرة يا اخي، وكل هذه الاشياء كده قاعده تبني على بعض. طبعا يعني مثلا الان كده يربط لك التقتيل والتعذيب والتفجير كده لازم مع كلمة الله اكبر. الله اكبر الله اكبر. Hey! Put your hand out of your pocket! Hey! Come on! Put your hand out of your pocket! شايف كيف كده يصير انت يوم من الايام لما تيجي تصلي تقول الله اكبر كده هذا حيفجر يا شباب كده. يا سلام. ودائما انت عليك الانظار انك عنصري همجي ارهابي مهما صار.
وهذا فيلم تاني مستفز كذا يخليك تقول اوه والله عادي نقتل المسلمين العرب كلهم ما في اي مشكله. انه في مظاهرات في اليمن عند السفاره الامريكيه، بعدين الجيش الامريكي قتل كل الابرياء من النساء والاطفال كذا وحتى الشيوخ، كله قتلهم ما بقوا احد. وبعدين في التحقيق انه ليش كذا قتلتوا هذول الابرياء، نكتشف اكتشاف خطير انه هؤلاء الاولاد والنساء معهم اسلحه ومسدسات ورشاشات، فالحمد لله قتلناهم جميعا كلهم، النساء والاطفال وكبار السن كلهم الحمد لله تخلصنا منهم. كذا تبرير انه عادي جدا لو قتلناه ما في مشكله، دماءهم كويس لما نقتلها يا شباب. أنا أنصحكم تشوفوا مقطع فيلمر اللي هو العرب بعيون هوليوود، تكلم فيه براء عالم عن نفس الموضوع ده. أيوة لازم أضبطه يا شباب، خويي إيش أسوي يا شباب ما أقدر. وبكذا نكون وصلنا لنهاية مراتبنا اليوم. اكتبوا لنا في التعليقات إيش أغبى مشهد شفتوا عن العرب في الأفلام والمسلسلات، واعطونا اقتراحاتكم لقائمة الأسبوع الجاي من خلال الرابط اللي موجود في صندوق الوصف تحت. حلقة اليوم كانت من اقتراح صديقتنا ندى باجنيد، ولو عجبتكم الحلقة لايك وشيروا الحلقة وسبسكرايب مع الجرس توصلكم كل المراتب. وبعدين قولي انت سويت لايك ولا قولي فهمني، سويت سبسكرايب ما سويت اكبدوه، يلا اكبدوه الان ان شاء الله.